السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم انا كنحلو الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomaroc.com. الوغ اليوم غادي نشوفو سي كوا سا تيوريم دو انرجي ميكانيك بالنسبة لواحد ريفيرونسيال غاليليان، ماشي نون غاليليان، ما تخربقش ما بين نون غاليليان و غاليليان. حنا بالنسبة لغاليليان واحد ريفيرونسيال غاليليان. الوغ عندنا لا سوم دو فورس ديال واحد ميكانيك دو بوان ماتيريال اللي كندرسو. الوغ لا سوم ديال الفورس ديالها كيساوي لا سوم ديال واحد الفورس كونسيرفاتيف. راه درناها في الحصة اللي فايتة، قلنا لكم سي كوا سا فورس كونسيرفاتيف بلس لا سوم ديال فورس نون كونسيرفاتيف. اللي ما لقيتيهاش كونسيرفاتيف فانها نون كونسيرفاتيف كما كنشوفوا في الشكل عندنا. لا سوم دو فورس كونسيرفاتيف بلس لا سوم دو فورس نون كونسيرفاتيف. الوغ هاو التعريف ديال لا سوم دو فورس بالنسبه لواحد كونسيرفاتيف ولا سوم دو فورس نون كونسيرفاتيف. كما العاده كنحطوا ليكواسيون اللي عليها الحل، اللي خاص تضبطها، اللي خاص تحفظها قبل ما نديمونطريوها، وهي لا ديريفي ديال انرجي ميكانيك كيساوي لا بويسونس ديال لا سوم ديال الفورس ديال نون كونسيرفاتيف. غنديمونطريوها وكما العاده هاد ليكواسيون اللي قريناها ايامات الباك. عندنا ان الانرجي ميكانيك كتساوي الانرجي سينيتيك بلس الانرجي بوتونسيال. الوغ نبداو باش نديمونطريو هادي، نبداو بتيوريم دو انرجي سينيتيك. اش كانت كتقول لنا تيوريم دو de l'énergie cinétique. اش كتقول لنا تيوريم دو انرجي سينيتيك؟ كتقولك ان دي لا ديريفي ديال الانرجي سينيتيك بارابور ا ال ايغال لا بويسونس دو لا سوم دو فورس بارابور. بالنسبه كنا كنقولوا غاليليان، كتبوا حنا حيت خدامين واحد ريفيرونسيال غاليليان. هذه هي التيوريم دو انرجي سينيتيك، هكا ديمونطريناها. وبالنسبه للديفيرونسيال كتبوا هنا بور لا ديفيرونسيال اش كتقول لي هاد ليكواسيون دي دو او بي. لا ديفيرونسيال كيما كنا كنحسبوهم في لا ديفيرونسيال. عندنا الانرجي تيوريم دو انرجي سينيتيك بالنسبه لواحد لا ديفيرونسيال دي دو سي عفوا دي دو او سي كتولي كتساوي دي دو او سي دو ام بارابور ا ار كتساوي لنا دي رون دبليو على لا سوم ديال لو فورس. سي تري بيان. الوغ كيما كنشوفوا هذه هي بور لا ديفيرونسيال دو هادشي راه درناه في البارتيات الفايتين، كنعاودوه دابا باش نبداو الخدمه ديالنا. الوغ بالنسبه لديرون هنا كاين شي بروف كيهوزو بالديرها بحال بحال. الوغ شحال كيساوي لنا؟ غنحاولوا اننا نخدموا هاد الايكواسيون اللي عندنا نفرقها على جوج، يعني غتولي لنا ديرون دبليو ديال لا فورس ديال لا سوم دو فورس كور la force conservative plus dérive la W ديال la somme de force non conservative. C'est très bien. Alors كما درنا في البارتي الفايته، ان البارتي الفايته ديال انرجي سينيتيك قلنا ان كتكتب انرجي سينيتيك دي دو او بي. كي كتكتب دي موان دي دو او بي قلنا انها كتكتب على شكل موان دي دو او بي كتشكل دي رون دبليو لا سوم دو فورس. قلنا ولا ما قلناهاش؟ قلنا هاد لا فورس هادي الا كانت كونسيرفاتيف يعني انها كونسيرفاتيف، يعني انها كتكتب على هاد الشكل هذا. الوغ غادي نحاولوا اننا نبدلو هادي بهادي ونخدموا بها هنايا. الوغ شحال تعطينا؟ غتعطينا موان ايغال موان دي دو بي، غيرناها هادي قلنا انها كتيكوال هادي ايغال هادي بدلنا بها. الوغ plus des rangs W ديال la somme de force non conservative. هنا عطاتنا دي دو او سي. الوغ غادي نحاولو نجيبو هادي لهنا. شحال تعطينا؟ دي دو او سي موان دي دو او بي ايغال ديريفي دو لا سي بيان. الوغ غنحاولو اننا نجمعو هادو. شحال تعطينا؟ دي دو او ام لأن قلنا او سي بلس او بي كتساوي لنا او ام، غنغيروها كتساوي لنا دي رون دبليو ديال لا سوم دو اللي عندنا هنايا. الوغ سي تري بيان. الايكواسيون ديالنا استنتجناها
كما كتشوف هنايا. الوغ انا نحاولوا ان نقسموا باش نلقاو هاد الايكواسيون هادي. نحاولوا اننا نقسموا هنا على دي دو تي ام على دي دو تي كتساوي لا ديريفاسي الا قسمنا على دي اش كتعطينا البويسونس اللي عندنا تما. عندنا البويسونس ديال لا سوم ديال لو فورس نون سيرفاتيف. سي تري بيان. حنا جنا ليكواسيون اللي عندنا هنايا. الوغ بالنسبه لهاد البارتي سي سامبل كاين اللي كنرمز لهادي بحال هكا، كنرمز لها بي بحال هكا بي وكيحط لك ان سي، يعني انها لا سوم ديال فورس نون كونسيرفاتيف. الوغ نشوف واحد البارتي ضروريه لان هذا هو اخر فيديو بالنسبه للكور ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال، وغادي نمشيو نخدمو الاكزامانات القدام ونخدمو التيديات التمارين والمسائل ديال الميكانيك دو بوان. نمحيو هاد البارتي هادي ونكملو. الوغ عندنا واحد التويشيه ديال ستابل والمسائل. الوغ بوغ ديتيرميني لا بوزيسيون دو اكيليبر اش كنديرو؟ الا قالك البروف ديتيرميني لا بوزيسيون دو اكيليبر تيتا اكيليبر، الا قالك جبد لي تيتا اكيليبر كتبوها هنايا. الوغ نمحيو هادي كتبوها هنايا بوغ ديتيرميني هكا بوغ ديتيرميني لو بوزيسيون. كيقولك عطيني البوزيسيون. هادي مهمه، هادي كتحط بزاف، هي كتكون تالي الكور كي غنحاولوا اننا حنا نلخصوها. الوغ الا قالك بوغ ديتيرميني لي بوزيسيون دو ايكيليبر كتجبد له تيتا ايكيليبر. باش تجبد له تيتا ايكيليبر كدير اون كنريشيرشيو شي هكا، كنريشيرشيو تيتا كنريشيوها هنايا، كنتساقو دي دو او بي انرجي بوتونسييل على دي دو اكس ايكال زيرو، وكتبقى تروشيرشي حتى تلقى تيتا شحال كتساوي. راه هي تيتا ايكيليبر وغتلقى القيمه ديالها. شي سامبل. الا بغيت تروشيرشي بوغ ديتيرميني لا بوزيسيون دو ايكيليبر، بغيت تجبد تيتا ايكيليبر كدير الاشتقاق ديال هاد او بي بارابور دي دو اكس على حساب فين ماشي دي دو او بي. يقدر يمشي على تي دي دو تي دي دو اكس على حساب التمارين. الوغ بوغ داك البوزيسيون ديالهم، البوزيسيون ديال هادي واش ستابل ولا انستابل، اش كدير؟ شي سامبل نديروها هنايا نيت. الوغ بوغ كتبوها هنايا بوغ ديتيرميني بوغ ديتيرميني لا بوزيسيون، كيقولك البوزيسيون دو ايكيليبر. قبل بعدا من هذا السؤال خاصو ضروري يسالك هذا باش تجبد له تيتا ايكيليبر. لي تيتا ايكيليبر كتخدمها هنايا. غادي نشوفو هادشي نيت في هاد ليكزارسيس ان شاء الله اللي جاي ورا هاد الفيديو. نيت نخدمو غير هاد البارتي هادي باش تفهموها مزيان. تا ايكيليبر واش ستابل ولا نون ستابل. الا كتحسب الاشتقاق الثاني ديال هنا ديال او بي هنايا، الاشتقاق الثاني الا لقيتيه موجب كتقول انها ستابل. حطو هنا كونديسيون ستابل دو stabilité سي بيان كونديسيون stabilité. و الا لقينا حسبنا دي دو اكس او كاري او بي، هنا راه تيتا راه كتعوض هاد تيتا ايكيليبر. الا لقيتي تيتا كتعوضها بتيتا ايكيليبر حتى هنا تيتا ايكيليبر عاد كتشوف. الا لقيتيها سالبه كتقول كونديسيون لي عندنا دو انستابل هكا، كونديسيون اللي عندنا دو انستابيليتي. سي بيان شي سامبل. الا لقيتيها سالبه كتقول انستابيليتي، الا لقيتيها موجبه كتقول ستابيليتي. صافي هذا هو لو كونديسيون. هادي راه ضروري تفهموها. سي نخدمو اكزرسيس ان شاء الله ورا هاد الفيديو ان شاء الله ديال ستابل او انستابل. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق. هذا هو اخر فيديو عندنا في الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال. الا نسينا شي حاجه حطوها في الكومنتري ان شاء الله باش نعاودوها ان شاء الله، ولا نخدموها في شي تمارين اكسيتيرا. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم كان الكور ريزومي ملخص بالنسبه لهاد ميكانيك دو بوان ماتيريال، ما عرف شي 20 فيديو تقريبا. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.
بالنسبة للموديلات اخرين ان شاء الله.